Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. معكم عصام مغفول، أستاذ اللغة الفرنسية وخريج المعهد الفرنسي للغات. إن شاء الله في الدرس غادي نشوفو لو لونغاج فاميليي أو اللهجة العامية الفرنسية. قبل ما نبداو الدرس ديالنا ما تفوتنيش الفرصة أنني نشكركم كاملين على الرسائل والتعاليق اللي كتخليو في مختلف الفيديوهات، فهي بصراحة تعاليق جد مشجعة باش الواحد يعطي أحسن ما عنده. ألوغ خليكم معايا، سنعود بعد لحظات. ألوغ نبدأ الدرس على بركة الله. Le langage familier s'utilise toujours dans un contexte informel. كيفاش زعما informel؟ فهو يعني أنه سياق غير رسمي. يعني لو لونغاج فاميليي يستعمل دائما في واحد السياق اللي هو غير رسمي. بحال زعما غير رسمي نزيد نشرح أكثر. entre amis et copains، يعني ما بين الأصحاب وأيضا الأصدقاء. داكشي علاش قلت لكم باللي يستعملوا في واحد السياق اللي هو غير رسمي، لأن بطبيعة الحال فاش الواحد كيهضر مع صحابه فهو كيهضر بواحد السياق اللي هو غير رسمي. Attention, le langage familier est parfois vulgaire. يعني شنو كنعنيو vulgaire؟ بكل بساطة يعني يحتوي على كلمات سوقية. داكشي علاش قلت لكم ما يمكنش نستعملوه في واحد السياق اللي هو رسمي. دائما يتستعمل ما بين الأصدقاء والأصحاب، وما يتستعملش مثلا ما بين العائلة أو ليكول ولا لونيفرسيتي اتسيتيرا اتسيتيرا. نمشيو نشوفو دابا لو فوكابولير ديال لو لونغاج فاميليي à travers quelques exemples باش يمكن لكم تعرفوا عليه أكثر. Exemple 1. Une nana égale الفتاة. يعني une nana في le langage familier كتعني لنا الفتاة. Par contre في le langage soutenu كنقولو une fille et non pas une nana. Exemple: Oh cette nana m'énerve. يعني هاد البنت كتعصبني، يعني elle me met en colère. Donc ندوزو دابا المثال الثاني. Exemple 2. Une bagnole égale السيارة. Normalement في le langage soutenu السيارة كتعني une voiture، mais في le langage familier كنقولو une bagnole. Exemple: Ma bagnole est en panne. Exemple 3. Les fringues هما الملابس. Normalement الملابس في le langage soutenu هما les vêtements bien évidemment، mais في le langage familier كنقصدو بهم les fringues. Exemple: Je profite des soldes pour m'acheter des fringues. Exemple 4. Le pognon هما النقود. في le langage soutenu كنقولو l'argent، mais في le langage familier كنقولو le pognon. Exemple: Ça va coûter un paquet de pognon. Exemple 5. المثال الخامس والأخير. Un flic égale الشرطي. Alors normalement في le langage soutenu on doit dire un policier، mais في le langage familier كنقولو un flic. Exemple: Vite Julien, appelle les flics. فوالا قبل ما نساليو الدرس ديال اليوم غادي نخلي لكم في صندوق الوصف واحد اللائحة ديال لو فوكابولير دو لونغاج فاميليي، تيليشارجيوها باش تستافدوا اكثر. ولا عجبكم الدرس ديال اليوم ما تنساوش تخليو معكم لايك اي كومونتير باش تشجعونا اكثر.
وأيضا بارطاجيو لا فيديو مع أصحابكم باش تعمل فائدة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.